لازم يفهم حاجه. L'occasion ou jamais, c'est le moment. علاش le moment هذا بالذات؟ على بالك بلي التغيرات اللي راهي قاعدة تصرا، changement هذا راه يصرى خطره في un siècle, 2 siècles, 4 siècles باش تصرى حاجة كيما اللي صرات اليوم. La Russie, l'Ukraine, c'est un grand, grand, grand changement mondial. احنا même dans ma page, j'ai posé la question. نحب نشوف طراش واش وين عندنا، واش عندنا وعي في الناس اللي مابونيه معايا. لقيتهم اخويا ما كانش واحد فاهم l'état actuel. الشيء اللي راهو صار اليوم راهو شيء لو كان ما نقفزوش نديرو بلاصتنا في le monde راهو هزنا الماء. Tout à fait, هزنا الماء وكلنا الحوت, tout à fait. هزنا الماء. على بالك حنا درك احادية القطب هذه راهي مشكل كبير. هذه حنا ما جبناها لا مع الروس لا مع الامريكان. حنا ما فهمناش شنو وين رانا رايحين. Tout à fait. خاطرش علاش؟ خاطرش درك الناس ما على بالهاش carrément, carrément. درك je pose des questions sur ma page sur Facebook، نشوف الناس، نشوف la réaction، نشوف les réponses تاع الناس. درك ما فهموش علاش الجزائر كوبات الغاز على l'Espagne، ودرك ما فهموش بلي كاين un deuxième secours هو اللي يمشي لتحت لتحت. ما على بالناش. D'après mes machins, c'est pas la peine que je dis, الانبوب هذا راه يمشي au noir. عندنا انبوب كيفاش الجزائر؟ عندنا. كيفاش الجزائر؟ اسمع، عندنا بزاف des exportations au noir, oui, tout à fait. Je sais, je sais. كاين حتى اللي يمشي على تونس carrément، راح carrément l'autre côté بزاف. انا نحب نفهم الناس باللي رانا ما جبنا هذا مع الروس مع الامريكان، راح نخسروا كلش. C'est le moment ou jamais. ما عندناش خارجية صحيحه اللي تجيب حقنا. الدبلوماسية الخارجية راهي zéro, zéro chez zéro. شوف فتحي، انت اسمح لي، انت قلت حاجة مهمة لازم نجاوب. شوف، باش تكون عندك دبلوماسية صحيحه لازمك جهاز مخابرات صحيح، وباش يكون عندك جهاز مخابرات صحيح لازمك عندك قيادة سياسية صحيحه. والله يا خويا، قال الطفل هذاك تاع الياس ما قبيلة والله قال كلمة مليحه. الياس هذاك والله لا قال كلمة مليحه، قال لازم ناكلوا بعضنا puisque là راهي تفوت. D'ici, moi je sais une chose, d'ici avril il y aura plus de guerre en Océanie. Non, تتفرز, c'est sûr. ها؟ دوك تتفرز. Je suis d'accord معاك، دوك تتفرز. راني نسمع فيك، راني نسمع فيك. على بالك بلي راح تفرز. حنا اللي قراونا قالوا لنا كي يكثر التصعيد راح تصفى. Exactement، خلطها تصفى, exactement. وما نعرف راك توافقني في الراي ولا تقول لي exactement بس. لا لا لا، non non فتحي، non non non، نوافقك في الراي. هذا حاكم الشعر تاع راسي وقاعد نقول non، شوف. ما كانش واحد في البلاد ينعتلنا. C'est le moment ou jamais. لو كان ما يخرجوش درك، لو كان ما ديرش الجزائر حل درك، راهي ما عادش ديروا à vie. شوف، انا هضرناها في ال début تاع ال live فتحي، على هذه قلت لك راني معاك parce que راك تهضر pratiquement واش كنت نهضر انا. C'est le moment، رانا في المرحلة ما بعد الحرب العالمية الثالثه. هذه مرحلة التقسيم وتغيير مناطق القوة وتغيير بعض الحدود. رانا فيها، كنت نهضر فيها انا، كنت حاب نقول لك لا لا. Mais انت قلت en 2024, moi je dirais ce sera trop tard. Non, لا لا، حبس حبس، نتفاهموا فتحي. 2024 c'est l'échéance نتاعنا حنا باش نتصداو الانتخابات الرئاسيه، اما نتصداو لها. Ça c'est un autre truc. Mais qu'est-ce qu'on peut faire اليوم باش نبوجيو حاجة رانا ما فهمناش من ارواحنا؟ اليوم شوف، اليوم كاينه غير ثورة الجياع، يعني ثورة القفه اللي راح ترفع الضغط على الشعب الجزائري. يعني النظام المحتل في الجزائر راح يطلق بعض، كما نقولوا احنا، يفتح شوية الهواء، les vannes شويه، parce que normalement الازمة ما تقيسش الجزائر بالدرجة اللي راهي قايستها، بصح ما عندناش échéance politique وحده اخرى، ما عندناش. عندنا 2024، لازم نحضروا له، sinon ما كانش، ما عندناش. انا فهمت حاجه ونزيد نقول لك حاجة اخرى. D'après. Les histoires هذو، الناس راهي تهضر وما على بالها بوالو، يهضروا على l'Espagne، على الماروك، على des trucs comme ça. Moi je sais, c'est pas à nous de décider d'abord. و l'Espagne قاعدة على بالها واش راح يصرا. Peut-être توافقني الراي انه l'Espagne يجيها النهار ويتقطع عليها الغاز تاع الجزائر. شوف. على بالنا بهذه. على بالك بها. شوف، هذه تقطع عليها الغاز تاع الجزائر. الماريكان بدات تدخل، الماريكان بدات تدخل. يا سنة الماء، شوف. بلاصتنا وين؟ الغاز نتاعنا وين نبيعوه حنا من بعد؟ لا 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 لا، شوف فتحي، في هذه نهنيك من درك. D'abord les Américains, c'est du gaz de schiste. كاينه سومه معينة يتكسبورتا بها، sinon il n'est pas rentable. Les besoins. ما حناش دوله، اسمح لي، اسمح، احنا راح نيغوسيو مع الامريكان. ما تنيغوسيش، non, si تقدر تنيغوسي مع الامريكان، parce que علاش؟ كي si ماشي هادو يا فتحي خويا، هادو واش تنيغوسي مع اللوزوطو؟ ما تنيغوسيش، خلينا من هادو. نهبلت، انا نهبلت كي قاعد نشوف le monde. Non، هادو non، هادو non. الجزائر على راسها. هادو non. طلع في قطر، طلع في قطر. اليوم قطر راهي فارضه روحها par rapport لينا حنا، راهي décider العرب. الامريكان يسمع القطر، ما يسمعش الجزائر. راه مشكل كبير هذا ولا. هل سي فتحي على بالك، اسمعني. يجري في continent، راه مشكل. هل على بالك باللي الغاز نتاع قطر معظم الاحتياطي ايراني؟ Je sais. خلاص صحيح. في الحدود. Non، معظم الاحتياطي ايراني، c'est le bassin, il est iranien في الصح. شوف، انا نهضر معك، انا قلت لك الحدود تاع ايران. ايه، شوف، في الامور هذه، si tu veux، لكان تحكي على النظام الحالي اللي حاكم الجزائر، يعني الناس كيف او خلاها، لازم توعيهم. هذا استعمار هذا. لازم توعي او خلاها. او استعمار وخلاها، bien sûr خلاها. Le problème, ce qu'ils n'arrivent pas à découvrir maintenant, ce qui se passe maintenant، الجزائر راهي خلات ولات. انا je m'en fous، انا بحر عليا، انا نموت، احنا نموتوا، ماش مشكل. درك la décision اللي راهو يهز فيها والشيء اللي قاعد يدير فيه والشيء اللي قاعد يصرى هو ولات. المشكل راه قدام في طريقه des décisions غالطين ولات. صح، حاجة مهمة فتحي، ما نقولوش الشيء اللي يدير فيه، parce que نقولوا يدير فيه تسمى بالارادة تاعو، الشيء اللي ينفذ فيه. Ouais. هذا التنفيذ، هو ينفذ ينفذ. ينفذ في الشيء اللي يمليوه عليه سيادو. Exactement، قاعد ينفذ، parce que شوف، على بالك باللي les concessions d'exploration في الجزائر تاع les hydrocarbures، على بالك باللي كاين دراسات حول الجنوب الغربي اللي هو في حدود موريتانيا و justement. J'étais, je vais te dire un truc, mais ça reste entre nous. Moi, j'étais à Tinzaouaten. Entre nous, انت en direct. Entre nous, كي نقول لك تنزاواتين، انت تخمم. اه، نعرفها نعرفها، je sais. Voilà. شوف. كنت في تنزاواتين على بالي، والمشكل اللي قاعدين نهضروا عليه قبيلة تاع الازواد اللي هضرت عليه وجبدتو تاع الازواد. Je suis au courant de tout ça. Je suis bien. قلبي راه في البلاد، راه موش هنا في فرنسا. لكن شوف، انا قلبي C'est mon cœur qui est là. شوف، قاعد يتقطع parce que والله العظيم. Mais الشيء اللي قاعد نشوف فيه، les décisions تاع la semaine هذه و la semaine dernière و le mois dernier، راهو شيء يهبلني انا. Exactement. يحكموا مع la Russie، نبانوا مع la Russie، تجبد روحها l'Europe، تجبد علينا، parce que على بالنا شكون اللي راهو يجيري في المشاكل اللي عندنا، على بالنا شكون يجيري فيها، بيد مغربيه. C'est bien l'Europe تجيري المغرب. شوف. فينا، تصفع فينا بالمغرب. شوف. Mais tout ça c'est حنا باش تكون عندنا حاجة واحدة باش ما ينجموش يتوشيونا، هي نبانو مع من رانا نمشيو. Donc je sais une chose que c'est tout le monde le sait، الناس اللي مخالطة شوية la politique تفهم باللي الامريكان ما عندهاش صاحب. اه، الدولة ما عندها صاحب. ما عندها. الدولة ما عندها صاحب. Surtout non les États-Unis، les États-Unis. لا لا، كيف كيف فتحي خويا، والله شوف كاع، شوف كاع في بعضهم. نعطيك مثال، نعطيك مثال ونسكت، نخليك تكمل لي، وماذا بيا تهضر على ال sujet هذا. عندنا حسني مبارك ملي كان هو العصا اللي تضرب بها مصر وتضرب بها le monde arabe، c'est bien حسني مبارك. نهار وان طاح قالوا له tu te démerdes، les Américains ما دخلوش. C'est vrai ou pas؟ ما تدخلوش، شوف، ما تدخلوش. بالعقل. كاينه حاجة راهي فتحي فتحي. ما تدخلوش بصفة مباشره، بصح indirectement تدخلوا وهما derrière السيسي. انا نهضر معاك خاطرش على بالك الشيء اللي صار، الشيء اللي نهضر. bien sûr، bien sûr، bien sûr، bien sûr. c'est-à-dire حنا الا رحنا مع الامريكان، même يخدم بينا خدمته مصالحه، غدوه كما قال لهم اليوم كوبيو الغاز على l'Espagne، خاطرش ما تنجمش تزيد تكوبي الغاز على l'Espagne. لو كان كوبات وحدها كانت تنوض عندنا الحرب اللي صارت بين الروس والاوكران. mais جات من الامريكان، حبس البترول تاعك، خلي عندي خدمة في اوروبا، نحب نشيح l'Europe.